ختامنا تحية الى هذا الرجل نعمه اورنوط، احبك، فريق عالمي، كلهم عالمي، بس ما عندنا مهاجم. مشكلة نفقد المهاجم السبع. ايمن حسين بالبركة. ما عندنا مهاجم احنا، لان راحوا. زين، احكي لي على منتخبنا، راضى عليه بهاي البطوله؟ يا وعندنا مهاجم شرس، لو رجع رياض يلعب، شلون كان رياض يقلب قلب، ما بنحكي. مو مهاجم. بس عوف الرياض، بطل انت. اسعد حيدر محمود كله ذهب يقوم، هذا حيدر محمود كان يحجون على حيدر، عمي كان ماكو مثل تكيمنا، قوم كله ذهبي. مهدي، قولت لكم للشرطة جولين باسيه. انت مدمرنا. على كل، احنا اليوم منتخبنا تحية الى هذا الرجل نعمه اورنوط، احبك، فريق عالمي، كلهم عالمي، بس ما عندنا مهاجم. مشكلة نفقد المهاجم السبع. ايمن حسين بالبركة. ما عندنا مهاجم، احنا نريد مهاجم. شنو ما عندنا مهاجم؟ ما عندنا مهاجم، ما شفنا مهاجم ذاك سجل لك جول الشرس. ابو علاوي سجل لك جول. ما عندنا مهاجم شرس، عندنا مهاجم شرس. انا ابو الرياضه، انا اللي قلت هذا، انا اللي اسست الملعب وانا اللي العب به، عبد كاظم. اي بس قلت لك خالد هادي، انا اجيب لك اياه، رحت جبته. مهدي. والله زورات ثلاثة. مهدي، قلت بس له صعد. دقيق، ما عندنا مهاجم. ما عندنا مهاجم. هسه يعني واحد شرس مثل هالاند وغيره ما ما عندنا صعب. مهاجم، بس فريق يحتاج له مهاجم وارتكاز، صح، ارتكاز ويا اكام، كل الفريق full. عندنا.